السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم يا متتبعي قناة دجاجكم فوق السطح؟ أتمنى أن تكونوا دائما بألف صحة وعافية. أولا وقبل كل شيء نفتتح حلقتنا بالصلاة والسلام على الحبيب نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. اليوم إن شاء الله في هذه الحلقة سوف نتكلم عن فوائد البيض البلدي، والذي هو البيض المنتج من الدواجن التي تربى في ظروف طبيعية وتتغذى على الأعلاف العضوية. يعتبر خيارا صحيا ومغذيا. إليك بعض الفوائد المحتملة للبيض البلدي. قيمة غذائية عالية، نسبة عالية من الأحماض الدهنية الصحية، مصدر جيد للأنزيمات والمواد المضادة للأكسدة، وكذلك يمنحك هضم أفضل يا صديقي العزيز. القيمة الغذائية العالية، أي أن البيض البلدي يحتوي على مجموعة متنوعة من العناصر الغذائية الهامة مثل البروتينات ذات القيمة العالية، والفيتامينات مثل فيتامين A وفيتامين D، والمعادن مثل الحديد والزنك. هذه العناصر الغذائية تساهم في صحة الجسم وتحفيزه على القيام بكافة وظائفه المختلفة. نسبة عالية من الأحماض الدهنية الصحية، يحتوي البيض البلدي على نسبة عالية من الأحماض الدهنية والأوميغا 3، وهي الأحماض الدهنية الصحية التي تعتبر مفيدة لصحة القلب والأوعية الدموية وتحسين وظائف الدماغ. ثالثا، مصدر جيد للأنزيمات والمواد المضادة للأكسدة، أي أن البيض البلدي يحتوي على مجموعة من الأنزيمات والمواد المضادة للأكسدة مثل اللوتين والزياكناتين، والتي تساهم في حماية الجسم من الضرر الناتج عن الجذور الحارة وتعزز صحة العينين. ثم رابعا وأخيرا، الهضم الأفضل. قد يكون البيض البلدي أكثر قابلية للهضم في البيض التجاري المعالج بالمواد الحافظة والمعالج بالحرارة العالية، وبالتالي فإن استهلاك البيض البلدي يمكن أن يساعد في تحسين الهضم وامتصاص العناصر الغذائية بشكل أفضل، وكذلك أن له طعم وجودة عالية. يشتهر البيض البلدي بطعمه الطبيعي اللذيذ وجودته العالية. يمكن للأشخاص الذين يفضلون الطعام العضوي والطبيعي الاستمتاع بجودة البيض البلدي والاستفادة من قيمته الغذائية. مع ذلك يجب أخذ الحذر عند تناول البيض البلدي والتأكد من تخزينه وتحضيره بطريقة صحية لتجنب تلوث والأمراض الغذائية المحتملة عند شراء البيض البلدي. يفضل اختيار البيض الذي يتم تربيته في ظروف صحية ومعتمدة من جهات موثوقة ومعروفة. أتمنى أن يكون الفيديو قد نال إعجابكم، ولا تبخلوا علينا بدعم القناة والاشتراك وتفعيل الجرس وتعليق. جزاكم الله خيرا. كان معكم أخوكم عبد اللطيف من قناتكم دجاجكم فوق السطح.